بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين إن شاء الله كن بروتك إن كتاب التجويد المصور ما تدري وهي مدودة الرجل مديوان مدي الرا مدي أفرفا المد الجائز المنفصل مد الجائز المنفصل الرجل أستاذ السلام عليكم. المد الجائز تنبيه. مد الجائز المنفصل. السلام عليكم أستاذ. ما جت. تنبيه تقوى عن ديفتنا عن بيبنينا فقط. وعليكم السلام. تنبيه تقوى عن بيبنينا فقط درسي دراسة نرى سلاجرا نور أبدان تقوى قبوتاجي. لا waraabet hin jira. Waraabamee jira. Nan yaadadha. Namni yaadattan jirtu miti. Aywa. Aywa karaan irra jedhan. Anis nan yaadadha. Inshaa'a shay'a ka jedhu kanaan hin yaadadha iyyuu irratti. آي المد الجائز المنفصل مد الجائز المنفصل المد الجائز إيرس الجائز جتون جائز كان تأجج كان تركما هنتئن كان هيمما وهيته المنفصل كان غرغر بافما ته مد الجائز المنفصل جدا ما قالت مكانيسا مد الجائز المنفصل كجن كوني هو إني أن يأتي رفود حرف المد قبين مديدا قبين مديدا رفود قبين مدي ميغا جن قبين مدي ميغا جن جران نمتو قلبا إما قبين مدي ميغا جن سادي أستاذي. قبين مدي سدي سادين ألف سكونة يا سكونة في واو سكون آخر الكلمة الأولى تمرة يوكا جتش درارت وهمزة القطع همزة القطع نمو في أول الكلمة جلقب كلمة التي تليها كلمتين سنو تليها جتشون كان جتش درات أنت نحو بما أنزل مدينكم مدي ماليت مد الجائزة المنفصل بما قاف جنو حرف مدي لا jecha duraa dhuma jecha duraatti dhufa. Bimaa jecha jedhu kuni jecha tokko. Dhuma jecha sana irratti harfiin maddii dhufe. Unzila jalqaba jecha isaa itti aanu kana irratti immoo hamzaa qaxiciitu dhufee argame jechuudha. Kanaafuu qubeen maddii jecha tokkotti argame harfii hamzaanis jecha biraa jechatti aanu keessa jalqaba irratti gaafa argame maddul jaa'idal munfasil jedhama. قالوا آمنا وفي أنفسكم تقل ويقال له إسان نجد أما المد الجائز مدي هيا مماته كان درقما هنتين كان هيا مماته جدا ماليف جدامي لاختلاف قراء به إرسو إساته وقصره قبابسو ساكيزت قرين نديرسنا جدا حركة لما أول دبرسنا قرين إمو حركة لما قرين حركة لما جدا قرين حركة أفر جدا قرين حركة شن جدا وان كيست واللبني وان الرت ولي قلو ولي انقلمني في جائز جدا ويمد ندري فما في رواية حفص رواية حفصي كيس رواية حفصي قراتي قرآن نقرأ الجرهن رواية حفصي كيست من الشاطبية كرا شاطبيات كرا
كتاب شاطبيات كان قبا فمكيستي بمقدار 4 لكي حركة أفر أو 5 حركات حركة شني إيرف مع حركة أفر هنگا حركة يوكا حركة شن إيرف مع أكس تجر توك تنبيه هبت جد مدي مالف جد ميسونا چند برفاتين بريتش هبت مدين أكنا مال مد الجائز المنفصل مد جتشون إيرسول جائز جتشون مو كان هيا مماته منفصل جتشونو منفصل جتشون كان غرغر بهاته أكمت حمزاني في مدين غرغر به جتش غرغرا كيست سببا ندفه في منفصل جدامي تنبيه هبدو جد كتبت ياني بريفمت التي للنداء يائن كان للبي أفتات يا جتش جدو isa jedhan lallabbiidhaaf taate jecha arabiffaa keessatti. Haa ka jennu kuni allatii littanbii kan dammaquudhaaf taate littanbii dammaysuudhaaf kan taate haa'ii tanbiihaa yaa'ii nidaa'aa jedhamti. Haa'iinoo haa'ii tanbiihaa jedhamti. Filmushaf mushafa keessatti filmushaf shariif qur'aana kabajamaa keessatti kan barreeffamtee jirti. Maxzuufatal alif ألفين إسيدا قتمتو حالتاتين موصولة ولتمت أنتو تاتي بريفمت بما بعد أوان سيبودات النحو يا أي غاف جني يا ألفني إسيدا كان الأب تدراسني الراقة يا أي يا قبي اتئانون مو walitti maxxantee barreeffamte. Tokko yaa ulii ka jennu sun fakkeenyaaf yaa silaa alifa ol dhaabbatti miti alifni sun irraa gatamtee harfii maddiitu bakka bu'ee hamzaan immoo hamzaa qaxaciin immoo isitti walitti maxxane jechuudha. Silaa yaan kophaatti barreeffamee uliin kophaatti barreeffamu ture. Garuu hadha yaanii fi hamzaanoo walitti maxxanee barreeffama. haa antuminiif haa ulaa'inis walitti maxxanii barreeffame. Maaliif kana wanni inni siif kennuuf maddul jaa'idal munfasili jechuu jechi kun maddul jaa'idal munfasili. Maddul jaa'idal munfasil kuni isa dabarfenne keessatti hamzaaniif maddiin jecha garagaraa keessatti argamuudhaan jenne eega akkas jenne jecha wahiitu immoo jecha garagaraa maddul jaa'idal munfasiluma ta'ee kan walitti maxxanee argamu wahiitu jira. hubadhu أكس درا ولمكني والمد في هذه الكلمة مدين جتشوان كان كيستي أرقمت كوني وما ماثلها وان إسي فكات وان أكا كنا فكات كيستي اللي أرقمي كان نفي مد منفصل مدي جائز المنفصل مدي غرغر بافماتي وليس مدا منتصلا مدي واجب المتصل متي مدي واجب المتصل متي أكا متصل هنسيني سنسي هو بچي سجرا أججو آية أما أسكيستي وادا قسني همي دبر فتا إني دبر سني مد دين جائز المنفصل كوني فصل حكمي تجر منفصل حقيقي منفصل حكمي منفصل جتشون كان غرغر به متي حقيقة متي كغرغر به أكا فكينيا بما أنزل قالوا آمنا وفي أنفسكم فكيني إسا دبر فيني كينيا كان همزين قبي مديتي في همزان جتش غرغرا كيس جرو منفصل حقيقي جدمان كان حقيقة متي غرغر به أرغم منفصل حكمي كان جنمو يا أيو يا أولي ها أنتم هؤلاء كنما أكنا كوني همزاني في يا إني داء وأن الداء ولت متني في كوني منفصل حكمي جدام حقيقة ولت متني جرا غير حكمي يعني مو مرتي يعني مو غرغر به جرا أنا هم دول جائز المنفصل قودا لما قبل جائز المنفصل حقيقي منفصل حكمي بريتشا قبل هذا توقف بردا ورفن البوت كنفان المد الواجب المتصل مد الواجب المتصل إيرسو
كان درقمة كولت مطنات هو إني أن يأتي دفود حرف المد حرف مدي لا دفود وبعده همزة حرف مدي بودان همزان كنجر في الكلمة نفسها جج مسان كيست فكينيا نحو وجاءكم النذير وجاءكم جتون جتو متوك حرف مديس همزانيس جتو متوكون سان كيست دفي جتو وجاء جتو كمين غرغر وجاءكمين خطابا وان براتي وجاء هنجر جتتي وجاء فنافور في مديتي في همزانيس جتو مسان كيست دفي جتو سوء العذاب سوء جتشuma tokko keessatti dhufe sii'a bihin sii'a jechuma tokko keessatti dhufe jechu ويقال له إسان جدام المد الواجب مد واجب المتصل جدام ماليف المد الواجب إيرسو درقمة هجدام ماليف جنان لوجوب تطويله إيرسو مد الطبيعي ol dheeressuun saadhaa dirqama waan ta'eef likulli qurraa'ota hundaafu wayumaddu maaliif egaa maddul waajiba almuttasiliin inni jaa'iza almunfasiliin amma gariin harakaa lama dheereffamaa akka maddu xabii jedhan gariin harakaa afurii hanga shanii jedhan abboo maddul waajibiyoo lakkii harakaa lama akka maddu xabiyyitti harakaa lama gonkuman dheereffamuu لوجوب تطويل الإيرنسون صادر كما وانتف عن الطبيعي طبيعي الرأول مد الطبيعي أقول الإيرنسون صادر كما لكل القراء قراءة هندافو ويمد نديرف في رواية حفص عن عاصم رواية حفصي عن حفص أوديس عاصم الراء بمقدار 4 و5 حركات حركة أفريوكا وهنغ حركة شني إيرفم سنا قد انتو حركة أفري قد انتو جائزيو حركة لما أفرشن هيوتي واجب مو حركة أفري قدين تو أفري يوكا هوشان أكسن تنبيه جد وبر توسط المنفصل يكون فقط مع توسط المتصل كان جتوني توسط المنفصل منفصل ودل جائز المنفصل سن يدقل تؤون يكون ني أرقمة فقط يكون فقط قفة أي أرقمة مع توسط المتصل مد الواجب المتصل يدقل ما واجب المتصل والجنين أرقمة توسط المنفصل مد الجائز المنفصل توسطته انسالا يكون فقط قفته أرقمة مع يكون أرقمة فقط مع توسط المتصل مد الواجب التوسط يدقلا مد الواجب المتصل قفة والجنين أرقمة أيوة معليف مد الواجب المنفصل جائز المنفصلين حركة أفرين قرؤون مد الواجب المتصل حركة أفر وجين قرؤون قفان أرقمة أنجد شوسات وفويق التوسط فويق التوسط مدينكم ميكا هنگا ميكا دي رفا مجن فويق التوسط جتشوني حركة شن سجنسا توسط ميكا أفري مدي فويق إنساو شن وفويق التوسط توسطا أولتمو في المنفصل منفصل كيستي كان أرقمو يكون أرقم فقط خبات مع مثله فكي أكثا والجنين في المتصل ود الماجب المتصل كيستي قاف مد الجائز المنفصل حركة شنين قرانو واجب المتصلين حركو مشنين قرانا جتشو ساتي بيقولي أكسن ملي مد الجائز المنفصل حركة لمن قرأ واجب المتصلين حركة أفرهن قرانو جتشو ساتي يرو قرآن قرانو كيستي
مد الجائز المنفصل يوني في واجب جائز المنفصل حركة أفرين كان قراني واجب المتصل حركة أفرين قران وشي أقسم جائز المنفصل نمو حركة شنيو قراني ود الواجب المتصل حركة مشانين قرانا أنجتشو ساتي قبتي رتسني قرا المنفصل منفصل أفر المتصل متصلس أفر منفصلس شن متصلس شن haala akkasiitiin qarana afur afur walqixa ta'ee deema shanis shaniin madaalchisnee deemnaa jechuudha. Digalee akkasana. Tambii jedhe tambii hubachiisa lammaffaa. Haan jedhe fi qawlihi ta'aalaa jechi rabbii ol ta'e keessatti argamtu haa uumu qora'uu kitaabee akka jennu wahii. Haa'iin sun min asli kalimati aslii kalimaati. Maaliif kana fide? Haa'iin inni amma munfasilan xukumiyyi ka jenne sun kan haa'ii tambihaati haa'ii waa dammaysitu haa'ii aliifnisii irraa cite kan jenne suni isii sanaan wal fakkaatti isiin kun wal fakkaattullee akkasanii miti haa'iin haa'u muqra'uu jedhu kuni min asli kalimati jaarmayuma kalimuma jecha kanaati malee walaysat littanbii kan dammaysituudhaaf taatee miti. وعليه كان الرت ديمنيغا فالمد الذي فيها مد إسي كيس جركني مد منتصل مدي متصل ملي منفصل متي وليس مدا منفصلا مدي منفصل متي في قال كسن علامة المد في ضبط المصحف ملتو مدي دا برو قرآنا كيست اصطلح العلماء علماء وليقله على وضع هذه العلامة ملتو كان كاء رت علماء وليقلن البتي وهي مدتي ملتو سيقف جنة أمنا اصطلح العلماء آبرا أسمى قف علماء وليقلن على وضع كاء رت هذه العلامة ملتو تي كان كاء رت فوق حرفي قبة من حروف المد قبة حرفي مد الراتئ فوق حرفي كوك قبة من حروف المد وبيلي مد الراتئ الركيس سيكا أورت وليقلا إشارة أكيكو جت إلى تطويله قبيسنا رسو ساتي أكيكو عن حده الطبيعي دانغا إسا كان مد الطبيعي نديرتا مد الطبيعي دا أول إيرتا جتشو داف ملتو سنة فيدما ملتو ديمتو سن جتشو مد جتشو دا أسلين جتشتي سنايو مد جتشو الراقة بافسمي مالي وأصلها إننو في دير أسلين جتشتي ديمتو كنا قال كلمة مد كلمة مد جد أمراي ملتو مدي دا قدامي مد جتشون إيرسو جتشو تحولت نسكت مع مرور الأيام dhufaa dabraa guyyaa dabrinsa dhufaa guyyaa dhufinsa guyyoowwaniitii wajjiniin siqxe ilaa shakli maddati gara bifa maddiitti انظر لالي صفحة إبشنيف أفرتمي سديت لالي جدك غنا يرفع أنا أفو ملتو منا جتشتين ملتو مدي قدمت سنو أصلي نسيدا مد جتشجد الراكئ وفي جدا أكسي أسرت الأمنا صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين